للأسف صار محكوم علينا كل يوم نفيق ونصحى ونشوف هي المشاهد العبثية، مشاهد عبثية. هذا أقل ما يمكن وصفه ما يحصل في الوطن العربي. قال النهيان، قال انخريان، قال مكتوم. فكيت كتمتك ولا لسه؟ يا أخي بدك تطبع مع بشار الأسد، طبع لطيزي لطيزي. طيارتين مرافقة، طيارتين حربيات مشان تحمي قاتل أطفال سوريا. يا رجل، يا رجل، في مثل حلبي بيقول في واحد بشيل من طيزه بحط على وجهه. انتو هيك ساويتوا، انتو عم بتشيلوا من قفا طيزكم عم تحطوا على وجهكم. على الأقل احترموا 10 ملايين سوري مهجرين، احترموا الناس اللي ماتت، الأرواح، الشهداء، الأطفال. والله والله فعلا انكشفتوا على حقيقتكم. أنا من زمان كنت أتابع برامج وناس تحكي عليكم، أقول لا، حقودين وحسودين و و و و، يعني ما خليتوا للصلح مطرح. جماعة آل انخريان واللي بيدافعوا عنهم، انتو ما خليتوا للصحبة ولا للصلح مطرح. عن جد اشو هاد؟ اشو هاد؟ نحن عايشين بأوروبا، الوضع هون انتو عم تحكوا بتقولوا لك صرماية الأوروبيين أشرف منكن يا هالعرب الأندال. صرماية الأوروبيين بتشرفكن يا هالعرب الأندال، يلي لا عندكن شرف ولا عندكن موقف ولا عندكن ذمة ولا عندكن ضمير ولا عندكن رأي أصلا. العرب معروفين أنا مين عم بقصد، كل واحد بيعرف حاله إشو. شيء مخزي، شيء مخزي للأسف. انتو هيك بالطريق الصحيح، يلعن روحكن على روحه، آل هيان على آل أسد على آل خريان على آل فسيان. طير.